الرحمن الرحيم. النهارده هنقدم لكم جهاز في متناول الجميع وماركه مميزه جدا، وهو جهاز هواوي واي 6 اس. هنفتح مع بعض الكرتونه اهوت وهنتعرف مع بعض على محتويات الكرتونه. طبعا ده الجهاز، هنبدا نشيل اللزق بتاعته، هنبدا نتعرف على امكانيات الجهاز وهنشيل اللزقه ديت. طبعا محتويات الجهاز هيبقى ده مفتاح بيت الخطوط، وده الضمان والكتيب الدليل بتاعه، وطبعا هنا الشاحن ما بيجيش معاه طبعا هاند فري. هنسمي الله ونشغل الجهاز ونبدأ نتعرف على إمكانياته واحدة واحدة. فتحنا الجهاز زي ما احنا شايفين الجهاز قدامنا اهوت، بننزل ستارته. طبعا إمكانياته معروفة جدا، زي ما احنا شايفين في مصباح بلوتوث تدوير، وجهاز طبعا خرافة بالنسبة لإمكانياته. هنخش على الجهاز نفسه ونشوف مدى سرعته. طبعا الجهاز موديل واي 6 2017 2019 اس. طبعا الجهاز بيدعم شبكة 2G و 3G. طبعا زي ما انتم شايفين الموبايل تحسين البطارية في 66. طبعا الجهاز بيدعم شبكة ال 5G كمان. الأبعاد بتاعته من 165 ل E73. الوزن بتاعه حوالي 150 جرام. الظهر بتاعه من البلاستيك. الألوان بتاعته في منه بني وفي منه اسود وازرق. نوع الشاشة LCD زي ما انتم شايفين. طبعا في سرعة في التاتش رهيبة. بتبدأ تخش على الضغط وتشوف زي ما انت عايز. المقاس بتاع الشاشة 6.9 بوصة. الدقة بتاعتها HP دقة. وزن الشاشة، ألوان الشاشة حوالي عن 16 مليون لون. كثافة بتاعته 282 بكسل لكل بوصة. طبعا الكاميرا الخلفية بتاعته بتبقى الكاميرا الأمامية بتاعته 8 ميجا بكسل في عدستين. طبعا في فلاش أمامي. والكاميرا الخلفية 13 ميجا بكسل زي ما انتم شايفين. دي الكاميرا بتاعته طبعا رهيبة جدا، بناخد بيها صورة. ودي كاميرا الفيديو بتاعته بتبقى عالية جدا زي ما انتم شايفين. يعني جهاز الله أكبر. المعالج بتاعه رباعي النواة بتردد 2 جيجا هلتر. المعالج الرسوميات بتاعته E 8320. الرامة بتاعته 2 جيجا. مساحة التخزينية بتاعته زي ما احنا شايفين 32 جيجا. في بصمة طبعا والتسرع. نظام الاندرويد 9. واجهة المستخدم 9. السعة بتاعته، سعة البطارية 3020 امبير. شحن السريع فيه طبعا، والبلوتوث والواي فاي والصوت والسماعات الخارجية. طبعا زي ما انتم شايفين ان الجهاز بامكانياته رامة 32 وفي منه ال 64. طبعا سعر الجهاز طبعا زي ما احنا قلنا انتهينا من شرح الموبايل هواوي واي 6 اس. ما تنسوش لو استفدتم من الشرح تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. كان معكم اخوكم احمد مراد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.